السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انا اسفة جدا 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 على تأخير الفيديو. معلش، جه متأخر. كان المفروض ينزل بعد الفيديو الاولاني بيومين ثلاثة، بس حصلت ظروف عندي ما معرفتش انزله قبل كده. طبعا احنا المرة اللي فاتت زي ما قلت لكم ان احنا عملنا الوحدة مع بعض وقفلناها، وقلت لكم اعملوا الوحدات بس ما عدا السطر الاخير. تمام. وقلت لكم ان الخيط بتاعي نهوت الخيط ده سميك فناشف شويه مع الشال. انا بس حبيت ان انا اوريكم سمك الخيط اللي موجود عندي، بحيث ان انت لو حبيتي ان انت تجيبي سمك اتخن وتعملي الورده هتبقى عامله ازاي معاكي. انا اشتغلت وحده تانية بخيط تاني. تمام. ده خيط و هنا اشتغلت بخيط قرطبة، من انواع قرطبة، خيط درة. الخيط جميل طبعا وطري، وطبعا بالنسبة للشيلان حلو قوي، وطبعا مع الشغل اهو بصوا يعني طري جدا. فانتي يعني ممكن ان احنا نستخدم اي نوع خيط يبقى احسن للشيلان، يبقى طري ما يبقاش ناشف زي اللي انا عملت بيه. يعني ممكن نشتغل بهيمالايا، برنسيس سوفتي، برضو جميل. اي نوع من الانواع اللي موجودة عندي. سمك مساحة الوحدة بتاعتي يعتبر قريب جدا من الوحدة الاولانية بسمك الخيط التخين اللي انا قلت لكم عليه. يعني هنا مثلا عملت معايا. تمام. طبعا انا هجيب من الجنب هنا، لان هنا طبعا عندي الزاوية اقل شوية. عندي هنا هو طلعت معايا 29 سنتي بخيط برنسيس، بخيط درة من خيوط قرطبة. واشتغلت بإبرة رقم 4. اشتغلت بإبرة رقم 4. تمام. هاجي دلوقتي هعمل الوحدة بتاعتي. هنشبكها مع الوحدة التانية. سامحوني طبعا ان اختلاف الالوان، يعني الخيوط عندي مش متوفرة كتير ان انا اقدر اشتغل الشال الكبير ده. عندي هنا هو دي الوحدة تعتبر الاساسية معايا اللي هشتغل بيها. ف هقفل معاها الوحدة الصفراء. ادي كده، دي تعتبر هتبقى بالنسبه لي الوحده الاساسيه اللي من تحت. طبعا انا قايله لكم ان العدد هيبقى زوجي والوحده الاساسيه هتبقى من تحت، ونشتغل عليها ايه بالاصفر. هجيب كده الوحده قدامي، وادي الوحده اللي المفروض اشتغل بيها. انا هنا يعتبر اشتغلت تمام السلاسل، وهعمل هنا العواميد. هعمل عمود 2 3 واعمل سلسله واحده بس. وهاجي هنا هوت عندي اخلي الوحده دي قدامي اهي كده اهو بالشكل ده. وهاجي بقى عند الزاويه هنا بتاعتي هنا اهو. طبعا انا كنت بعمل هنا سلسلتين، هاجي ادخل فيها واروح عامله حشو. يبقى انا كده عملت سلسله واحده، وبعد كده عملت حشو في السلسلتين اللي في الوحده التانية. هعمل سلسله واحده وارجع اكمل الثلاث عواميد التانيين. 1 2 3 سلسله 2. عملت سلسلتين اهو. هاجي هنا في الخمس سلاسل اللي في الوحده التانية ادخل فيها واروح عامله حشو. سلسله التانية، واجي هنا اهوت بسيب واحده طبعا الفراغ وبدخل في التانية واروح عامله حشو. بعمل سلسله 2 واجي في السلاسل اللي بعدها هنا واروح عامله حشو. سلسله 2 وهاجي برضو هنا بسيب فراغ وبدخل في اللي بعده واروح عامله الحشو. سلسله 2 واجي هنا اهوت اعمل حشو. سلسله 2 واجي برضو بسيب واحدة والتانية اللي بعدها اروح عاملة الحشو. طبعا بالنسبة لي عندي السلسلتين والحشو هنا تعتبر السلسلة الخامسة بالنسبة لي، لان طبعا احنا بنعمل 5 سلاسل. سلسلة والتانية واجي هنا اللي بعده حشو. سلسلة التانية وهاجي هنا برضو حشو. سلسلة تانية في اللي بعدها
حشو، سلسلة تانية وهاجي هنا واعمل الحشو، سلسلة تانية اللي بعدها حشو. ماشي، ادي كده الشغل بتاعي. ماشي، بمشي كده بنفس الطريقة لحد اخر عندي هنا اهوت العواميد برضو بتاعتي. بعمل نفس ما عملت الناحية التانية، 3 عواميد سلسلة، وباجي هنا اهوت اعمل هنا الحشو وبكمل ال3 عواميد التانيين. يعني انا هنا اهوت يعتبر عندي العواميد كاملة. تمام، هاجي اشبكها واوريكم ازاي. ادي هنا يا بنات بكمل. تمام، سلسلة والتانية وباجي بكمل الحشو، سلسلة والتانية وبسيب واحدة وباجي في اللي بعدها بعمل الحشو، وادي حشو هنا. كده بقى هعمل سلسلتين وهاجي بقى عندي هنا بسيب واحدة وباجي هنا اكمل العواميد بتاعتي اللي هما الزاوية. تمام، كده 3. بروح بعمل سلسلة برضو واحدة وباجي هنا هوت عند السلسلتين بعمل الحشو وبعمل سلسلة واحدة وبرجع اكمل ال3 عواميد وبرجع اكمل بقية السطر بتاعي التقفيل بتاعه. بعمل ادي كده سلسلة 2 3 4 5. تمام، وهاجي هنا هو تسيب واحدة واروح داخلة في اللي بعدها واروح عاملة الحشو. بكمل بقية السطر بتاعي بتاع الوحدة بنفس الطريقة. وكده اهو شبكت عندي الوحدتين مع بعض بالطريقة كده. ادي كده التشبيك اهي. تمام، ادي كده الاتنين اتشبكوا مع بعض. دي كده عندي الجهة اليمين. تمام، ادي كده الجهة اليمين، يجعلنا من اهل اليمين يا رب. ادي كده اليمين. بعمل دي كده خلاص عندي بقية المنتصف. بعمل طبعا بتيجي معايا بزاوية. عملت دي خلاص كده الزاوية التانية بتاعتها اروح جاية عاملة اللي بعدها اشبكها فيها، وهكذا. لو انا عاملة مثلا 7 وحدات بيبقى دي الاساسية بتاعتي وبرمي عليها ال3 التانيين. برجع هنا للجنب التاني من الناحية دي برضو بشبكها بنفس الطريقة هنا كده اهو، بنفس الطريقة اللي شبكت بيها هنا اهوت. وطبعا بنفس النظام هتتشبك مع الغرزتين هنا اهوت من عند الحشو ده. ماشي، عشان تبقى معاكي مظبوطة. وابدأ اشبكها مع بعض بالسلاسل والعواميد من هنا الحشو بتاعي. وبعد كده اهوت ببدأ ادخل الشال بتاعي اللي في المنتصف. هشبك الجزئية دي وارجع اوريكم التشبيك. عندي هنا الشال بعد ما احنا عملناه وخلصناه بنبدأ نشبكه مع الوحدات بتاعتي، او اشبك واوريكم هنشبك ازاي الشال الوسطاني مع الوحدات. اول حاجة هنعمل عقدة البداية معايا كده. تمام، وهعمل 7 من السلاسل. 7، 1 2 3 4 5 6 7. عملت 7 من السلاسل. هاجي بعد كده اهوت هعمل عمود بلفتين. هلف لفتين على الابرة وهاجي عندي في اول سلسلة عملتها ادخل فيها واعمل العمود بلفتين. هاخد اول لفتين وبعد كده اللفتين التانيين وبعد كده لفتين التانيين. تمام، كده انا عملت عمود بلفتين. وهنا ال4 سلاسل دول بمثابة اول عمود بلفتين، وبعد كده ال3 سلاسل دول بين العمود والعمود. يعني كده عملت حرف الفي مكون من عمودين بلفتين وبينهم 3 سلاسل. هاجي هرتفع برضو 4 من السلاسل. 1 2 3 4. وهلف كده الشغل بتاعي وهاجي هنا داخل الحرف الفي دول تحت ال3 سلاسل هعمل 7 من العواميد. وطبعا عواميد بلفتين، هلف لفتين على الابرة وادخل كده معايا اول عمود
لفتين وادخل اعمل العمود التاني، لفتين وادخل اعمل العمود التالت، لفتين 4، لفتين 5، لفتين 6، لفتين كده 7. يبقى انا كده عملت 7 من العواميد بلفتين. وطبعا ده اول عمود بالنسبة لي. هاجي برضو اعمل اول عمود من الناحية التانية، يعني اول السطر بيبتدي معايا بعمود واخر السطر هلف لفتين، وهاجي عندي هنا في رابع سلسلة من السلاسل اللي انا طالعاها 1 2 3 4 ادخل فيها واعمل العمود ده. كده معايا بداية السطر فوق العمود عمود، واخر السطر فوق العمود عمود. طبعا بين السلسلتين السلاسل عملتها 7 من العواميد. هاجي هلف اعمل سلسلة والف الشغل بتاعي. السطر التاني بتاعي هنا هيبقى كله حشو، فوق كل عمود بعمل حشو كده. هيبقى معايا 9 من الحشو بالشكل ده. اخر واحدة فوق اول سلسلة عندي كده انا معايا 9 من العواميد، عملت فوقيهم 9 من الحشو. هاجي هرتفع برضو معايا 4 سلاسل 1 2 3 4، وده طبعا العمود. هاجي بعد كده اعمل 3 سلاسل تمام، وده كده اول كل سطر هنعمل 7 من العواميد، وهلف لفتين والف الشغل بتاعي، وفي نفس المكان اللي طلعت منه السلاسل ادخل فيه واعمل عمود بلفتين بالشكل ده تمام. بعد كده هعمل 3 من السلاسل 1 2 3، وهاجي هنا هسيب اول حشو تاني حشو في التالتة ادخل فيها واعمل حشو، وهاجي جنبها واعمل حشو بعدها برضو حشو. يبقى انا كده عملت 3 من الحشو، عملت 3 من الحشو. هعمل 3 برضو سلسلة تاني، وبرضو هنا هسيب اول حشو تاني حشو، وفي التالتة دي اروح عاملة فيها عمود بلفتين كده، 3 سلسلة وتاني عمود بلفتين. يبقى انا كونت عندي هنا في السطر ده 2 حرف الفي مكون من عمودين بلفتين و3 سلاسل، وبعد كده 3 سلاسل و3 من الحشو، وسبت قبلها 2 حشو وسبت بعده 2 حشو، وبعد كده عملت حرف الفي تاني هنا. هاجي هنا ارتفع برضو معايا، هاجي بعد كده هرتفع 4 من السلاسل 1 2 3 4، وده يعتبر بداية السطر معايا. هاجي برضو هنا داخل الثلاث سلاسل تحت الثلاث سلاسل اللي انا عاملاهم دول هعمل 7 من العواميد بلفتين. هاجي كده ادخل اول لفتين والتانيين تاني عمود بلفتين، تالت عمود 4 5 6 7. كده انا عملت 7 من العواميد. طبعا انا تحت هنا في اول واحدة من العواميد عملت في اول السطر فوق العمود عمود، وبعد كده 7، وبعد كده في الاخر برضو عملت فوق العمود عمود. هنا طبعا مش هعمل فوق العمود حاجة لان انا كده في نص الشال، بعمل في اول السطر بس خالص، وهاجي في اخر السطر برضو هعمل العمود.
هنا هوت هعمل 3 من السلاسل، 1 2 3 4 5 كده. هنا انا كنت تحت بعمل 3، هنا هعمل 5 وهاجي في تاني حشو عندي من هنا واروح عاملة حشو. تمام، يبقى انا كده عملت 5 من السلاسل وعملت حشو. هنا هاجي هعمل برضو 5، 1 2 3 4 5 واجي الف لفتين وادخل جوه حرف الفي. هنا اعمل 7 من العواميد كده. 2 3 4 5 6 7 كده. انا عملت 7 من العواميد. هنا هاجي هرجع في اخر السطر هعمل برضو العمود فوق رابع سلسلة 2 3 4 ادخل فيه كده هوت في السلسلة واعمل العمود. تمام بالشكل ده. يبقى انا عندي اول السطر عملت العمود وفي اخر السطر عملت العمود. هاجي نعمل السطر اللي بعده زي ما عملنا تحت حشو، يبقى فوق العواميد كلها بنعمل حشو. هاجي هنا حشو 2 3 4 5 6 7 8 كده. انا عملت 8 من الحشو. هعمل 3 سلاسل 1 2 3 وهاجي هنا هوت عند الحشو العواميد اعمل برضو حشو 1 2 3 4 5 6 7 8 كده. السطر بتاعي بالشكل ده اهو. هاجي بعد كده الف الخيط بتاعي واعمل برضو 1 2 3 4 5 6 7. عملت 7 من السلاسل والف الشغل واعمل برضو هنا ارجع اكون حرف الفي. ادي كده عمود في نفس المكان بلفتين زي ما عملت تحت اهو. ارجع هنا هروح عاملة 3 من السلاسل وهسيب 2 من الحشو وفي التالتة ادخل واعمل حشو وتاني حشو وتالت حشو. بعد انا اعمل 3 سلاسل تاني وهاجي هنا هوت هعمل حرف الفي فوق الثلاث سلاسل دول. هلف لفتين واعمل هنا كده عمود بلفتين 3 سلاسل عمود بلفتين. بعد كده اعمل 3 من السلاسل هسيب 2 من الحشو واجي في التالتة ادخل واعمل حشو 2 3. تمام، وارجع تاني اخد سلسلة 2 3 والف لفتين واعمل اول عمود هنا برضو بنسيب اللفتين 2 حشو ونيجي في التالتة نعمل العمود اهو 3 سلسلة عمود في نفس المكان كده. انا رجعت كونت حرف الفي للسطر عشان اعمل فوقيها المروحة بتاعتي من ال7 عواميد. وكده احنا بنقعد نكرر بنعمل سطر من حرف الفي، السطر اللي بعده بنعمل العواميد ال7، السطر اللي بعده بنعمل حشو، السطر اللي بعديه بنعمل حرف الفي مع الحشو اللي في النص. تمام، برجع تاني
اعمل 4 من السلاسل، اكون المروحة بتاعتي من ال7 عواميد بلفتين، 1 2 3 4 5 6 7. تمام، ادي كده اول مروحة عندي هنا 7. هاجي هعمل 1 2 3 4 5، وهاجي هنا اهوت في النص هنا وراح عاملة الحشو 1 2 3 4 5، والف لفتين واعمل هنا برضو المروحة تاني ال7 عواميد، 1 2 3 كده معانا 4 5 6 ادي كده 7. تمام، هرجع برضو اعمل 5 من السلاسل، وهاجي هنا واعمل الحشو 1 2 3 4 5، وارجع اكمل هنا ال7 عواميد بتوعي، وطبعا فوق اخر عمود هعمل العمود 3 4 5 6 7. ادي كده ال7، وعندي اخر عمود فوق رابع سلسلة عندي من السلاسل، ادخل فيها واعمل العمود، وعندي كده هوت السطر خلص بالمراوح. تمام، ادي كده اهو خلص كده من المراوح. هرجع تاني اقرر اعمل الحشو فوق العواميد بالشكل ده، والسطر اللي بعده بعمل حرف الفي تاني. تمام، والحشو اللي معاه، وارجع تاني فوق حرف الفي بعد ما اخلصه اعمل برضو العواميد ال7 اللي فوق كل حرف الفي. طبعا احنا في الحشو هنا لما بنعمله بين كل مروحة ومروحة 3 من السلاسل، بين كل مروحة ومروحة 3 من السلاسل عشان الحشو هنا بعمله. وبعد كده هو بكون حرف الفي اللي احنا عملناه. الشال سهل جدا، خطواته سهلة بسيطة، هو كام سطر بنكررهم تاني. اول حاجة بنبني الحرف الفي، فوقيها العواميد ال7، فوقيها الحشو، برجع تاني اكون حرف الفي مع الحشو اللي احنا بنعمله فوق الحشو عشان اكون حرف الفي تاني من تاني كده. الشال خطواته سهلة بنكررها معانا. هنيجي بعد كده هوت نشتغل تاني التكرار بتاعنا ده لحد الطول اللي احنا عايزينه. هخلص الطول بتاعي ووريكم الشكل التشطيب من فوق ومن هنا بنعمل ايه. بنات طبعا بعد ما خلصنا التشبيك وخلصنا الشال بتاعنا، تمام، هنبدأ نشبك الشال بتاعنا بالوحدات عشان يبقى كده خلاص خلصنا الشال. وبعد كده هنعمل الزخرفة اللي حوالين الشال. هنيجي نشبك الوحدات بالشال. طبعا انا هنا خلاص اخر سطر عاملاه معايا اللي هو الحشو. هاجي هنا اهوت اعمل سلسلة كده واقطع الخيط، وهشتغل الشال بتاعي من تحت. هشتغل الشال بتاعي من تحت. ليه من تحت؟ عشان اقدر اظبط المسافة بين الشال والوحدات تبقى مظبوطة اكتر. لو هتقدري
ان انتي عند الشال من هنا بتاعك هتظبطيه مع ده بالماركات، تحطيها وتظبطيها، مفيش مشكلة خالص، ممكن تشتغلي من فوق. انا عشان في ناس مبتدئة لسه بتبدأ واحدة واحدة فممكن تتلخبط، فانا هبدأ معاها من تحت بحيث ان هي تظبط الشغل من تحت لفوق، وبعد كده مثلا الجهة التانية برضو هتشتغل من تحت لفوق. فانا هبدأ معايا من تحت. لو انتي كويسة وتقدري ان انتي تميزي بين تحت وفوق ممكن تبدأي من فوق، مفيش مشكلة خالص. هقطع الخيط وهشتغل من تحت. ادي كده انا هشتغل هنا من تحت. انا عندي هنا اهوت رأس الزاوية بتاعتي بتاعة الوحدة، هاجي من هنا اهوت كده وادخل فيها. عندي هنا غرزة الفي بداية الشال، بداية المثلث، هاجي هنا اهوت ادخل فيهم هما الاتنين واعمل غرزة كده، وبعد كده هعمل حشو ليهم هما الاتنين مع بعض. كده انا بثبت المثلث، مثلث الشال مع الوحدات معي. هاجي بعد كده اهوت هعمل سلسلة واحدة ماشي، وهخش في الزاوية اللي هنا، هدخل في الزاوية اللي هنا كده واعمل حشو. هعمل سلسلة واحدة وهاجي هنا اهوت عند العمود ماشي واعمل حشو. هعمل هنا سلسلتين ماشي، وهاجي هنا اهوت وادخل واعمل حشو، سلسلتين، وهاجي هنا عند العواميد اللي هي السبعة دي ادخل واعمل حشو، سلسلتين، وهاجي بعد كده في الفراغ اللي هو بعديه اللي هي السلاسل ادخل واعمل حشو، 2 سلسلة، وادخل هنا في حرف العمود بتاع حرف الفي واعمل حشو، 2 سلسلة، وادخل في السلاسل اللي بعدها في هنا واعمل حشو. طبعا احنا واخدين بالنا اهو التشبيك. يبقى انا اول حاجة عملت هنا حشو وثبت رأس الزاوية بتاعتي بتاعة الوحدة مع المثلث بتاع الشال من فوق. بعد كده عملت سلسلة واحدة وبرضو ثبتها في الرأس بتاع الوحدة التانية ماشي. طبعا احنا واخدين بالنا هنا اهو ده كده لون السكري بتاع الرأس بتاع من تحت عملته هنا، وبعد كده عملت في الاصفر في الوحدة التانية في الزاوية بتاعتها برضو. بعد كده عملت 2 سلسلة وشبكت للسلاسل اللي في الوحدة، وبعد كده 2 سلسلة عملتها في السبع عواميد من فوق، بعد كده 2 سلسلة عملت في الغرزة اللي بعدها السلاسل، 2 سلسلة في العمود، 2 سلسلة في السلاسل اللي بعدها، وبرضو اكمل بنفس الطريقة 2 سلسلة هنا في العمود اهو، 2 سلسلة السلاسل اللي بعدها، 2 سلسلة في العمود هنا، 2 سلسلة في السلاسل اللي بعدها، 2 سلسلة في العواميد اهي. يعني مرة بعمل في اول عمود عندي من العواميد اللي هم السبعة، طبعا هم مش سبعة، هم السبعة هنا داخل حرف الفي، وطبعا ده العمود اللي من جوه اول السطر، و2 سلسلة والسلاسل اللي بعدها، و2 سلسلة في العمود اللي هو بتاع حرف الفي. يعني مرة للسطر ده ومرة للسطر اللي بعده، وطبعا السلاسل بتاعة الزوايا بتاعة المربع كده، 2 سلسلة اللي بعدها هنا، 2 سلسلة واللي بعده هنا، وبمشي اهو بالطريقة دي لحد اخر الطول اللي عندي في الوحدات كده، سلسلتين للي بعده، سلسلتين للي بعده. طبعا هنا هوت انا عندي مثلا هنا انا اخر المثلث عندي،
طيب في طبعا هيبقى في مثلا مثلثين مربعين، اسفة مش مثلثات، المربعات الوحدات بتبقى جنب بعض. طبعا بنبقى عاملين بين الوحدة والبعدها بيبقى في حشو بينهم هما الاتنين. انا هدخل في الحشو، يعني كده مثلا هنا ادي كده عندي ادي الوحدتين اهو، تمام، ادي الوحدتين اهو. هروح داخله هنا ماشي، واروح عامله التشبيك، هدخل هنا واروح عامله التشبيك، تمام. يبقى انا كده هو بين الوحدتين بعمل التشبيك، مش في رأس دي ولا في رأس دي، انا بعمل بين الاتنين بالظبط، يعني كده ماشي، مش بعمل ولا في دي ولا في دي، تمام. يبقى انا بين الوحدات اللي هتبقى من الجنب هعمل في الحشو اللي من الجنب من هنا اللي في النص بين الاتنين، تمام. خلص اخر حاجة كده هنا اهو 2 سلسلة واخر واحدة معايا من هنا. يبقى انا خلصت التشبيك من جهة واحدة اهي. طبعا دي اول واحدة، بخلص كده اهوت اهي، ادي كده خلاص التشبيك بتاعها. بعد ما بخلص الجنب اللي خلصتيه ده كله بالوحدات بتاعتك بالطول الشال، طبعا احنا بنبقى قايسين طول الشال بتاعنا مع الوحدات اللي احنا عملناها. ممكن تعملي سطر او سطرين زيادة بحيث ان انتي تشوفي الطول بتاعك مناسب ولا لا. كده انا خلصت مثلا الجنب ده. بعد ما بخلصه خالص بقطع الخيط وبروح بشتغل بيه الجنب التاني. كده التشبيك بتاعي اهو للمثلث الشال والوحدات بتاعتي، ادي طريقة التشبيك، تمام. هخلص الجنب التاني واوريكم. حبيت اوريكم الجزئية دي. طبعا احنا هنا هوت شبكنا الاساس هنا في النص، وبعد كده عملنا في الجنب بتاع العمود. هاجي هنا هوت زي الناحية التانية ما عملت بالظبط، هاخد عقدة البداية من هنا وهعمل غرزة كده، تمام، وهعمل سلسلة واحدة، وهاجي هنا هوت واروح داخلة وعاملة الحشو زي ما عملت الناحية التانية بالظبط، يعني ما باخدش اخد الاتنين زي بعض بالظبط عشان ما يبقاش فيه اختلاف. بعد كده هعمل سلسلة واحدة وهاجي هنا هوت واروح عاملة حشو ماشي. بعد كده هعمل 2 سلسلة واروح جاية عند العواميد هنا واروح عاملة حشو 2 سلسلة، وهاجي هنا اعمل حشو 2 سلسلة، واجي للي بعدها واعمل حشو، وهكمل التقفيل بتاعي، تمام. هكمله وارجع لكم. ادي يا بنات خلصت التشبيك. طبعا انا في زيادة معمولة عندي هنا اهو، دي طبعا بتتفك، تمام، لان انا عاملة كتوضيح مش اكتر. هنا خلصت التشبيك اهو، تمام. بصوا الشكل ده، ادي كده التشبيك بتاعنا ماشي. ونخلي بالنا طبعا بين المسافات اللي بين هنا هوت ومن الناحية التانية نخلي بالنا بالظبط، تمام. يبقوا الاتنين زي بعض، تمام. انا كده خلصت مثلا كده اهو، خلصت الطول بتاعي وخلصت التشبيك بتاعي. باجي بعمل ايه؟ باجي هنا هوت من بداية الوحدة عندي هنا هوت ماشي، بعمل سلاسل، بشتغل سلاسل فوق السلاسل هنا، وبشتغل هنا هوت غرزة سلاسل زيها، تمام. او بعمل مثلا غرزة البيكو على البداية خالص ككنار مش اكتر. غرزة البيكو باخدها بالوحدة ومع الشال المثلث معايا، تمام. هنا بقى عندي الوحدة عندي من بره، الوحدات عندي من بره، او شكل الكنار عندي هيبقى عند الوحدات. ممكن نعمل مجرد سلاسل عادية خالص، شبكة سلاسل، وممكن نعمل الغرزة اللي هي موجودة مع الشال
هو في شال معمول في غرزة سلاسل شبكة، وفي غرزة تانية بدايتها أولها سلاسل اللي هي دي بتاعت الوحدة، وبعد كده بنعمل غرزة هوريها لكم في أول واحدة. بنيجي كده بنعمل عقدة بداية، وبنيجي هنا هوت عندي مثلا في بداية الوحدة من هنا في الزاوية مثلا كده هدخل واعمل حشو كده. تمام. بعد كده بوسع الغرزة بتاعتي، والتوسيع ده زي ما انت عايزة. تمام. عايزة تطوليها عايزة تقصريها ده بتاعتي. ادي كده وسعت اهي الغرزة بتاعتي على الابرة بالشكل ده. تمام كده. ما احنا موسعين الغرزة، وقلت لك الطول هتعمليه زي ما انت عايزة. تمام. يعني مثلا انا الطول ده كويس، هروح جايه كده اهوت، واروح جايبه واخده العقده كده وداخله بيها اهي كده. تمام. همسك دي بقى كده ماشي، واروح داخله من تحتها واروح عامله حشو كده. يعتبر عملت غرزه الحب، اسمها غرزه الحب او غرزه تانية بس مش متذكره قوي. المهم كده عملت الغرزة، وسعت الفتلة معايا على الإبرة، العقدة اللي على الإبرة ووسعتها، وبعد كده هو دخلت من تحتها وعملت حشو. هاجي بقى هعمل غرزة بف. هاي اوسع الغرزة كده واخد غرزة وادخل في غرزة الحشو اهي كده في النص، واطلع منها واروح داخلة واخدة لفة تاني وادخل في غرزة الحشو واطلع منها ماشي، واروح واخدة تاني غرزة حشو واطلع منها بالشكل ده كده. اخد اللفات اللي انا عايزة الغرزة تبقى منفوخة على اساسها. يعني عايز تاخدي 5 زي الفل، عايز تاخدي 6، عايز تاخدي 10، زي ما انت عايزة الانتفاخ بتاعك في الغرزة كده اهوت. مثلا كده عندي يعتبر كويس. هروح واخدة عقدة واروح طالعة منها، واول غرزة عندي كده اهوت اهي دي، واروح داخلة فيها كده كده. انا قفلتها اهو بالشكل ده. تمام. وهروح جايبة سلسلة 2 3 واروح داخلة هنا في الحشو دي واروح عاملة منزلقة. ادي غرزة فشارة، غرزة بيبكورن، غرزة منتفخة، زي ما انتي عايزة تسميها. تمام كده خلصتها. هاجي بقى انزل اعمل تحت، هوسع الغرزة هنا كده اهو. تمام. وسعت الغرزة اهي، اهي دي الغرزة اللي كانت على الابرة وسعتها ماشي، واروح داخلة فيها كده واروح هنا ماشي، واروح جايبة دي ادخل تحتها واروح عاملة حشو ماشي. وهاجي هنا اهوت عند السلاسل اللي بعدية هنا واروح عاملة حشو اهي بالشكل ده. تمام. هنعملها مع بعض تاني. ادي كده خلاص انا مشبكاها من هنا، وسع الغرزة بتاعتي والطول اللي انا عايزاه ماشي، واروح جايبة واخدة عقدة داخلة بيها هنا، واروح داخلة تحت العقدة اللي انا خدتها واعمل غرزة حشو. تمام. ادي كده انا ثبت معايا الغرز اهي اللفات. هروح سحبة برضو ماشي، واروح واخدة لفة وادخل في غرزة الحشو كده في النص، واروح سحبة لفة 1 مثلا كده 2 3 4 5. ادي كده انا عملت مثلا 5 لفات ماشي، زي ما قلت اللفة اللي انتي عايزاها، عايزة 10 عايزة 5 6 زي ما انتي عايزة. واروح سحبة لفة عندي على الابرة وادخل بيها، واجي في اول غرزة انا عاملاها من هنا هم الاتنين على الابرة هاخدهم مع بعض ماشي.
اهي كده مع بعض، واروح عاملة سلسلة 2 3، ممكن نعمل 4 لو انتي موسعة الغرزة. وهاجي هنا في الحشو اللي انا داخلة فيها واروح عاملة منزلقة. تمام. وبرضو ارجع تاني اوسع الغرزة برضو، واروح داخلة سحبة غرزة، واروح عاملة فيها حشو تحتيها، واروح اجي عند الشال من هنا للغرزة اللي بعدها واروح عاملة الحشو، واكرر معايا اللي انا عملته ده لحد دوران الشال كله. ادي كده معايا الشكل بتاعي اهو. ممكن نعمل الشكل ده لان هو ده الشكل اللي موجود على الشال. وزي ما قلت لو عايزة تعملي سلاسل، شبكة السلاسل، ممكن نعمل شبكة السلاسل وبعد كده ممكن تقصقصي خيط وتعمليه شراشيب، مفيش مشكلة، ده حسب اختيارك وذوقك زي ما انت عايزة. ادي كده شكل الشال بتاعنا. اسفة جدا لو الالوان مش زي بعض او اللون يبقى موحد، طبعا ده حسب المتوفر عندي في الخيوط. يا رب اكون قدرت ان انا اوصل لكم المعلومة، واسفة جدا على التأخير وسامحوني، واستنوني ان شاء الله فيديوهات كتيرة جاية قريب بإذن الله. السلام عليكم.